من الدروبة ديال كازا فين تولدوا أساطير، كنستحضروا ذكرى رجل عظيم واللي ما نقدروش نهضروا على تاريخ الراجا بلا ما نذكروه. رجل ضحى بدمه وماله على قبل الكيان، وهدفه الوحيد يعلي علام الخضراء باسم الكرة الوطنية. المرحوم عبد القادر جلال، رجل الظل الذي نسي تحت جدران الإهمال. تزاد عام 1922 بزنقة موحى وسعيد، ثم الفقر والكفاح هما العملة الرسمية. المسيرة ديالو بدات مع فريق إيديال. الشغف خلاه يلعب في بزاف ديال المراكز، لاعب خط وسط وحتى حارس مرمى، وخلاه داز من بزاف ديال الفراق، ولكن قلبه كان مؤمن بمشروع أكبر اللي هو تأسيس الرجاء، نادي الشعب اللي غيبدل تاريخ.